علي مرا مصايب اصعب من الموت. يا محمد اخافن الك احجيهن، اخاف تموت خويا بكثر ما كلفات، لو اقول لك بوحده من الطحت بيهن. مني مرا علي واذكر اللي صار وياي اموت واحكي ايش ما يمر طاريهن. لكن يا محمد يا ابن ابوي ارجوك الديال خلاف اهلهن قوم شفيهن. الله الله الله. شو اسولف لك محمد؟ وابدي خويا منيا من اول مصايب لو بتاليهن. وصلنا الكربلة وامر الحاج حسين بهاي القاع نوخل باليحاديهن. ونزل من ظهر غوجه وصاحب الاحرار حماي الضعينه اخيمكم ابنيهن. وعلوياتكم علوياتكم نزلوهن على فراش اخاف احد يمر ويشوف اثاريهن. الله الله.